امي كم اهواها. نظور ليش ما تقرا تعليقات؟ والله جاي اقرا. وين باترك؟ باترك بالاخير بصعد الجام. ليش ما ترد؟ لان احسن منك بابا. كم اهواها اشتاق لمرآها. اي جاي يسمعون. شنو؟ كم سنة موقع ويزاف؟ انت يا نادي وين تروح؟ انت عارب زاخر؟ لا استغناء حبيبي، كل مسافر يرجع لبيته. كابتن محمد شاكر، شو يصير منك محمد شاكر اخوي؟ امي يا محلاها. صوتك حلو زي. وين ديون؟ انت ما تخبلتني، كل واحد سنة. مو قلت لك بالاخير. امجد عطوان وين؟ امجد ظل بالجيم. مشتاقين. نظور يقول لك خلي يزور قضاء الصويره. لو جاك عرض من الزوراء تقبل؟ الزوراء يحبوك، تعالوا. انا تعرف تحكي كردي؟ خل احكي لكم كردي. خلال هاي فترتي بزاخو تعلمت كلمات كرديه وانت تشهد. انا اعرف ايش جالس تحكي. وحسان يدري بيه جاي احكي. انا اشهد. إيه، چوني باشي؟ السلام، چوني برا؟ إيه، سير چاو. سير چاو بسمه شحالته؟ شحالته بشغاتخه؟ شهيك هنا بسمه. حبيبته قلبته. حشكه. انت ايش بيك انت؟ هاي الختامية مالته، انت جاي تحكي. انت جبيك انت. انت جاي تحكي. مشتاق لك حبيب قلبي، انا المشتاق لك. احمد ناظم من كربلاء البار. ميمن سليم ملاخ حبيب قلب اخوي. المرحوم. قلت الحسن جوعان، جاب لي حب عين الشمس كرتونة. شنو؟ شعر سجاد؟ القديم ميمن سليم. ايدك ويانا. المستاهل غاتي. مشتاقين حبيبي نوران اشوق. يلا يلا، هسه هاي الفتحة وهاي الضمة. يلا شباب. والله احس بيك تعلسني، ما اثق بيك. شلون علي كاظم البارحة قلت له خلي المحبس بيد سرتيب، خل اضحك عليه، قال يلا راح اخليه بيد سرتيب. خلاه. ايه؟ ترتيب غير. شمرة؟ تدري كل نزله المحبس يفتر على اللاعبين كلها، تدري لو بس لا؟ انا طلعت البارحة. والله نظوري صراحة غير. ايه. شفته؟ بس هاي طط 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 طط. شفتها؟ اقعد. والله شباب اربعة، ما ادري شلون وياكم راح اعيش. دير على. ضحكتوا، تحبون اذا اوقع تضحكون. الاسد يمشي على جرحه. ما يبين بي جري. ايه. هذا طبعك يا عراقي. لعبة الطلب البارحة. نظور رجع نطل من هالتعليق بالمرة من التعليق. وين الحارس علي كاظم؟ والله سألتونا على العزيز، انا احبه سيد. ولك حبيب قلبي مشتاقين ابو العبد، مشتاقين الفرحان والله، كل احنا مشتاقين له. ارجع شو وقت ترجع؟ يرجع ال team هسه، بس توصل يرجع. هسه توني خلصت من التمرين. راح وين احنا؟ مين طريق؟ يلا هسه شوية بس اوصل ونلعب. اوه ابو الروط والله مشتاق لك. امي كم اهواها. حبيب الروح يروح لك فدوه لبالي. كمل خل اشوفك الجديد ان شاء الله. ان شاء الله ضلع جايك هسه، خلص وجايك. شنو اسم ابوك؟ شنو اسم ابويا؟ ايه؟ عبد الامير الحلفي. لا الطاير. والنعم. اقعد يم يونس ولو لحيت. يونس عمه هاي عالم تسال عليك يونس. يونس يونس، قوم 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 قوم. يا هلا بيونس، يا مية هلا، يا هلا بيونس. لك او شوية طاس. يا مية هلا، يا هلا، مشتاقي لك والله، انا مشتاق لك ابو غيوث. هم يروح لك فدوة خيولي بعد انتهت رضا، انتهت انا وياك كلش. يا الدنيا غدارة. ها شوف ضجت لان صوتي حلو. هاي على يا وزن؟ هذا على وزن. طلع ايدك من جيبك. على وزن. طلع ايدك من جيبك. كابتن انا هاي ايدي بجيبي، يعني حرية شخصية. تعرف وين جاي تحكي وين انت يا انت قناة؟ انت يعرف، انت يعرفون وين من جاي يحكي. انت تعرف من قدام الواقفه لو لا؟ زين العابدين هذا حبايبي يسال على زيوني. كبير حدوره حبيبي مشتاقين. لا تربي لحية وعلي ما تلوق لك. ان شاء الله. شوكت تجي للبصره؟ ان شاء الله المنتخب يوم 5 تجمعنا بالبصره، اذا الله راد وسهل. غني. اي مو انا منتظر الساهر، وين امجد؟ منتظر. انا وين رايحين؟ نظوري، خلي عشاك يمنا حبيبي نظوري. اوف، ترى انا اليوم فرح. خلي عشاك يمنا. لا حبايبي. والله. والله. ذابحينك ترى، ذابحينك. لا عمي، لا، عوف. ذابحينك، لا. هسه على وعوفوه، لا ذبحوه. ابد بالطلاق تخرب. عمي روح. ابد عشاك عمي. صاير. يلا شباب، راح ينزلون الوليد، انا هم راح اسد البيت. سلمني وياك عليهم في مال الله.